أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في لاشين ديالكم على يوتيوب مازيال. بريسيزامون في لا سيري دي كور غير بالفن. وغير بالفن غادي نكملوا ليكسبليكاسيون ديالنا في الموديول ديال لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلواتاسيون. ودابا عندنا ميعاد مع التروازيام فيديو واللي غادي نديروه على التابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. اي الوغ ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، ضغطوا على الجرس لكم الجديد وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. ومرحبا بكم حتى في لو كونت انستغرام مازيال، وانا غادي نخلي لكم لو لien في الديسكريبسيون. Classification des charges de la comptabilité analytique. Alors, les charges de la comptabilité analytique, نقدروا نكلاسيوهم لدو تيب. كاين دي شارج ديريكت اي دي شارج انديريكت. بالنسبه لي شارج ديريكت فهما دي شارج qui sont affectés directement à un coût déterminé sans calcul préalable. دابا بالنسبه لهاد لي شارج هاد لي شارج ديريكت، فاولا كيمشيو ديريكتومون لواحد لو كو، وثانيا ما كنديرو حتى شي كالكول فيهم، ديريكتومون كنافيكتيوهم. انا غادي نشرح. مثلا عندنا لي شارج دو مان دوفر ديريكت ام او دي، يعني اليد العامله ديريكت. اش كنعنيو بها؟ الا كانوا عندنا دو جروب ديال لي زوفريي، عندنا ان جروب ديال لي زوفريي كيخدم على برودوي واحد اللي هما هاد لي تيشيرت اون بلو، يعني داك لا شارج، داك الفلوس اللي كنخلصوهم بها كتمشي ديريكتومون لان سول برودوي، لانهم هما متخصصين غير في داك لو برودوي، ما كيديروا يديهم حتى شي برودوي اخر. وعندنا لو جروب 2 واللي هو كيخدم غير على الدوزيام برودوي، السروال ديال الجين، يعني لي فور ديالهم وداك الفلوس اللي حنا كنعطيوهم كتمشي ديريكتومون غير على حساب داك لو برودوي الثاني اللي هو السراول ديال الجين. هذا علاش كنقولوا اولا اي سون افيكتي ديريكتومون، وثاني حاجه سون كالكول، يعني باينه لا سوم اللي عطينا للجروب 1 فين ماشيه ولا سوم اللي عطينا للجروب 2 فين ماشيه. ثاني حاجه هما لي زاشا دو ماتيير بروميير. فالونتربريز الا كانوا عندها غير هاد لي دو برودوي، فإلا شرات لونتربريز القطن فكتكون عارفه بان داك القطن اللي شراتو فين غادي تستعملو، فغادي تستعملو غير في لو تيشيرت اللي عندها اون بلو، لانه هو اللي غيخصو القطن. ولا شرات الجين فكتعرف بان داك التواب ديال الجين اللي شرات عارفه فين غادي تافيكتيهم، لان غادي يمشيو ديريكتومون لو بونطالون ديال الجين. فحتى هاد لي شارج لي زاشا دو ماتيير بروميير كيكونوا حتى هما غالبا واضحين فين غادي يمشيو، واش لو برودوي ا ولا لو برودوي بي. وعندنا اوسي لامورتيسمون دون ماشين كي نو فابريك كان برودوي. حل بهاد لي دو برودوي عندنا لا ماشين ا اللي هي كنخدموا بها غير داك لو تيشيرت، وكاين لا ماشين 2 اللي كنخدموا بها غير السراول ديال الجين. يعني لامورتيسمون ديال لا ماشين ا فهو كيمشي ديريكتومون لداك لو برودوي ا اللي هو التيشيرت، ولامورتيسمون ديال لا ماشين بي فهو كيمشي ديريكتومون لداك لو برودوي بي اللي هو داك لي بونطالون جين. هادو هما علاش كنسميوهم دي شارج كي سون ديريكت. ولا شفنا هنايا في لو شيما فعندنا لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. فبالنسبه لي شارج ديريكت فكيتافيكتاو ديريكتومون كيمشيو لو كو، سي بون. وهنا عاد نشوفوا من بعد لي كو دابروفيزيونمون، الكو دو برودكسيون والكو دو روفيان. الوغ باش نعرف كيس كان كو شنو كنعني بيه، فان كو est égal à un ensemble des charges. اما لي شارج انديريكت فشنو كنعنيو بيهم؟ Alors, les charges indirectes sont les charges qui concernent plusieurs coûts et qui doivent être répartis entre les différentes sections de l'entreprise avant d'être imputées aux différents coûts. Les charges indirectes, ils comprennent le travail du comptable, la consommation de l'électricité, les charges d'administration générale ou les charges financières. أنا غادي نشرح أكثر. مثلا le travail ديال الكونتابل، certes que le comptable كيدير la comptabilité ديال l'entreprise كاملة، ولكن واش نقدروا نعرفوا درنا في داك الفلوس اللي عطيناه الى افيكتي لكل برودوي بحال اللي درنا في اليد العامله الاولى؟ لا، انا هو كيخدم على البرودوي او البرودوي بي وكاع لي برودوي اللي كدير لونتربريز، هو كيخدم على الكونتابيليتي كامله. مثلا لا كونسوماسيون ديال الالكتريسيتي، داك الورقه ديال الضو فاش كتجي لونتربريز، واش غتقدر تعرف داك الضو افيكتي اين بلاصه؟ واش نقول هذا الضو جاتني الورقه ديال البرودوي ا البرودوي بي؟ لا، فاش كتجي داك الورقه ديال الضو كتجي على لونتربريز كامله. وعاد داك الساعات هذيك لا شارج كنبقاو نفرقوها لكل اكتيفيتي بوحدها. كنقولوا لاكتيفيتي ا كلات لنا 20% ديال الضو، لاكتيفيتي 2 كلات لنا 30% ديال الضو، ولاكتيفيتي 3 كلات لنا 50% ديال الضو. يعني هاد لا شارج اللي كنقولوا انديريكت ما كتكونش كتهم برودوي واحد ولا اكتيفيتي وحده، بالعكس كتكون كتهم بزاف ديال لي زاكتيفيتي اون ميم طون. دابا باش نديروا لا ريبارتيسيون ديال هاد لا شارج انديريكت فكندوزو من جوج د المراحل. المرحله الاولى هما ان لي شارج انديريكت كنديروا لهم لا ريبارتيسيون،
انتم تسمعوا اول مره هذا لو تيرم. قبل استعملنا افيكتاسيون بالنسبه لي شارج ديريكت، دابا غنستعملوا لو تيرم ريبارتيسيون. الوغ كنديروا ريبارتيسيون لي سونتر داناليز كيمشيو ديريكتومون لي سونتر داناليز، ومن بعد عاد كيخرجوا من لي سونتر داناليز وكنديروا لهم لامبوتاسيون ليكو، يعني كنديروا لهم لا ريبارتيسيون وعاد كنديروا لهم لامبوتاسيون. الوغ دابا غنكونوا استعملنا هنا 3 تيرم افيكتاسيون مفهومه، ريبارتيسيون هي مفهومه هما فاش كيدوزو لي شارج انديريكت لو سونتر داناليز، ولامبوتاسيون هما فاش كيدوزو من لو سونتر داناليز لو كو. دابا غادي يبقى لنا واحد لو تيرم واحد تما اللي ما مفهومش مزيان واللي جديد علينا، واللي هما اصلا شنو هما لي سونتر داناليز. داكور. الوغ ان سونتر داناليز كيقول لك بان لو تريتمون ديال لي شارج انديريكت nécessite de procéder à un découpage de l'entreprise en centres d'analyse qui correspond le plus souvent à des services ou à des divisions fonctionnelles. دابا حنا عندنا ديجا في لونتربريز عندنا دي شارج ديريكت، هذوك معروف فين كيمشيو ما عندناش مشكل معاهم. اما لي شارج انديريكت فما كنعرفوش كيفاش غادي نديرو نقسموهم. فلي زانجينيور ديال لونتربريز هما اللي كيتكلفوا كيقسموا لنا لونتربريز، كيديروا لها واحد ديكوباج كيقسموها يا اما لدي سيرفيس ولا لدي ديفيزيون فونكسيونيل. بحال دابا مثلا عندنا لو سيرفيس اشا، واحد ناخذ اون انتربريز اندستريال وغادي نشوفوا مثلا عندها لو سيرفيس اشا، عندها لو سيرفيس برودكسيون، وعندها لو سيرفيس ديستريبيسيون، كتكون 3 سيرفيس سي بون. وكل سيرفيس من هاد لي سيرفيس غادي مثلا لو سيرفيس اشا غادي يعطينا ان سونتر ابروفيزيونمون، اسمع اشا ولا ابروفيزيونمون، سوا سونتر دابروفيزيونمون ولا سونتر داشا. لو سيرفيس برودكسيون غادي يعطينا 3 سونتر، غيعطينا لاتوليي 1 لاتوليي 2 ولاتوليي 3، وكل اتوليي كتعتبر سونتر. مثلا لاتوليي الاول كيخدموا فيه غير لي زوفريي، فيه غير لا مان دوفر. لاتوليي 2 كتخدم فيه غير لا ماشين، عندنا واحد لا ماشين مثلا اللي كدير لي تيكيتاج خدامه بالضوء. لاتوليي 3 كتخدم فيه غير اون اوتر ماشين اللي كتخدم دابا بالغازوال. سي بون، يعني كل واحد هذاك في السيرفيس برودكسيون عندنا 3 سونتر واللي هما 3 زاتوليي. غادي نمشيو للسيرفيس ديستريبيسيون. سيرفيس ديستريبيسيون غادي نلقاو فيه ان سول سونتر اللي هو مثلا سونتر دو ديستريبيسيون، لو تروازيام سونتر. حد هنا سي بون. دابا هاد لي سونتر مثلا لو سيرفيس اشا اللي فيه سونتر ابروفيزيونمون، فدابا ولا باين يعني هذا شنو غيعطيني ان سول كو واللي هو لو كو داشا. بالنسبه لو سيرفيس الثاني اللي هو سيرفيس برودكسيون اللي فيه 3 سونتر، فهادوك لي 3 سونتر اتولي 1 اتولي 2 اتولي 3 غادي يعطيوني ان سول كو واللي هو لو كو دو برودكسيون. وبالنسبه لو سيرفيس الثالث اللي هو دو ديستريبيسيون ولا يعطيني ان سونتر ديستريبيسيون، فغيعطيني حتى هو ان سول كو واللي هو لو كو دو روفيان. هنا غادي نحسبوا لو كو ديال داك لو برودوي فيني فاش درنا له ديستريبيسيون بشحال تقام علينا. متفاهمين؟ هذا ما كان، يعني هادو هما لي سونتر داناليز. كنقسموا لونتربريز دي سيرفيس ولا ديفيزيون فونكسيونيل وكنخرجوا دي سونتر مختلفين، وكل انتربريز شحال كيكونوا فيها هاد لي سونتر يعني غادي تلقاو بزاف ديال لي زيكزارسيس، كل اكزارسيس تكتشفوا دي شونتر جداد. غير هو نتوما ما كتصدعوش راسكم مع الديكوباج، كيعطيوهم لكم ديجا هو في ليكزارسيس ديكوبينا، دونك خصنا غير نفهموه. لي سونتر داناليز براسهم كيتقسموا لدو سونتر، عندنا لي سونتر اوبيراسيونيل ou les centres de structure. Alors les centres opérationnels sont des centres dont l'activité peut être mesurée par unité physique, par heure machine, heure ouvrier, ainsi de suite. Ils se sont appelés le plus souvent soit centres principaux et centres auxiliaires. يعني تا هما كيتقسموا. ما عليناش نفهموا بعدا شنو كنعنيو بسونتر اوبيراسيونيل وشنو كنعنيو بداك لونيتي فيزيك. الوغ الا مشينا خدينا لو سيرفيس برودكسيون اللي فيه تكلمنا عليه قبيله، غادي نديرو بان عندنا فيه 3 زاتوليي، لاتوليي 1 اتوليي 2 اتوليي 3. الوغ بالنسبه لاتوليي 1 هاد لو سونتر الاول فنقولوا باننا كنخدموا فيه هذا غير لا مان دوفر، كيخدموا فيه غير لي زوفريي ما قلناها قبيل، وكنخسروا فيه ان مونطون ديال 2000 درهم، يعني كيتخسر واحد لا شارج كيكلفنا 2000 درهم هاد لاتولي. كيفاش غنديروا نقسموا هاد 2000 درهم؟ غادي نعتمدوا على لي زور ديال لي زوفريي، اور ديال المان دوفر. غادي نقولوا بان هاد الخدامه خدموا في داك لاتوليي 100 ساعه، وهنا غادي تسهل علينا التقسيم ديال داك لا شارج كي انديريكت، وغادي نقولوا الا كانت 100 ساعه يعني كل ساعه كتقام علينا ب 20 درهم. الا ضربنا 20 في 100 ساعه غتعطينا 2000 درهم، ونخرجوا من باب واسع. يعني دابا كلنا كنعرفوا بشحال كتقام علينا الساعه في لاتوليي 1.
غنمشيو لاتوليي 2. لاتوليي 2 عاوتاني فيه غير لي ماشين، وغادي نقولوا اسيدي هاد لي ماشين كيكلفونا 3000 درهم. شحال خدموا هاد لي ماشين؟ خدموا لنا 1000 ساعه. 1000 ساعه ب 3000 درهم. مزيان. يعني بشحال كتقام علينا الساعه؟ اسيدي الساعه كتقام علينا ب 3 دراهم. يعني كل 3 دراهم ضربناها في 1000 ساعه غتعطينا هي داك 3000 درهم. يعني هنا ولينا عرفنا شحال الساعه في لاتوليي 2 كتقام. وكنبقاو ماشيين على هذا المنوال. المهم كنلقاو واحد لونيتي دو ميزور اللي كتسهل علينا باش نعرفوا شحال كونسومينا من لا شارج توتال. لهاد لي سونتر اللي قلنا اوبيراسيونيل فهما كيتقسموا لدو تيب. كيتقسموا لدي سونتر اوكسيليير ودي سونتر برينسيبو. المهم هادو غير دو تيرم حنا غادي نتعرفوا عليهم دابا وما غيبقاش عندكم الخلط لان اصلا غتخدموا في واحد لو طابلو. بالنسبه للسونتر برينسيبو هو اي كوريسبون او سونتر دون لي شارج بوف être imputées directement au coût de produit et commande. بالنسبه للسونتر برينسيبو هادو كتكون نتوما لا شارج ماشيه ديريكتومون لواحد لو كو، يعني بلاصه تاع الراس بلا حسابات. مثلا بحال فاش شفنا قبيله سونتر ابروفيزيونمون كيمشي للكو داشا. سونتر دو برودكسيون في مثلا دو اتوليي كيمشي داكشي للكو دو برودكسيون. سونتر دو ديستريبيسيون كيمشي للكو دو روفيان، يعني معروفين برينسيپ. وعاد عندنا دي سونتر اوكسيليير. هاد لي سونتر اوكسيليير ils correspondent aux centres dont les coûts sont imputés à d'autres centres. هادو غير اوكسيليير بحال انترميديير، غير واحد الباساج انا غنتفاهم. مثلا باغ اكزومبل عندنا سونتر دو جيستيون دو ماتيريال و سونتر دو جيستيون دو بيرسونيل. دابا فاش نقول لك انا سونتر دو جيستيون دو بيرسونيل فين غنديها؟ واش غنديها للسونتر، واش غنديها للسونتر ابروفيزيونمون، ولا غنخدمها في السونتر برودكسيون، ولا غنديها للسونتر ديستريبيسيون؟ ما واضحاش هاد لا شارج، ما واضحاش. فهاد دابا فهاد لو سونتر هذا اسيدي قال لك بلاتي هو غيسهل عليك، غيقول لك هاد لو سونتر 70% منه مثلا السونتر دو جيستيون دو بيرسونيل 70% منه كتمشي لنا غير مع السونتر دو برودكسيون، و30% منه كتمشي لنا غير مع السونتر دو ديستريبيسيون. سي بون. هنا بحال اللي غيولي هاد السونتر اوكسيليير كيخوي في لي سونتر برينسيپو، ولي سونتر برينسيپو كيخويو في ليكو بحال واحد الشلال. الوغ المهم غروسو مودو هذا هو الشيما ديالنا. عندنا لي شارج دو كونطابيلتي اناليتيك كيتقسموا لي شارج ديريكت، لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت افيكتاو ديريكتومون، لي شارج انديريكت هما اللي كيدوزو لي سونتر داناليز. دابا باش نفهموا هاد لي سونتر برينسيپو وكيفاش كنديروا نخدموا غادي ندوزو دابا ديريكتومون لو طابلو دو ريبارتيسيون، هو اللي غادي يفهمنا ويشرح لنا مزيان. الوغ لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت غادي نخدموا واحد ليكزامبل ديال ترانسفير اون اسكالي بحال اللي شفنا قبيله. عندنا لي زاليمون، عندنا لي مونطون، وعندنا دو سونتر، les centres auxiliaires ou les centres principaux. C'est bon. Les centres d'analyse اللي شفنا قبيله غنقسموا دابا يوليو عندنا des centres auxiliaires ou d'autres centres qui sont principaux. بالنسبه لي centres auxiliaires ففيهم l'administration الاداره، يعني ما واضحش فين كيمشيو هاد لي شارج الاداره. وعندنا l'entretien ولا la maintenance، حتى هي ما عارفينش فين كيمشي هاد la maintenance. من بعد في لي centres principaux واضحين، كاين centre ديال l'approvisionnement، كاين l'atelier A، كاين l'atelier 2، وكاين السونتر ديال الديستريبيسيون باينين. دابا كيكونوا ديجا اول اكدا دائما ضروري فاش كنبداو نخدموا شي اكزرسيس كيعطيونا لا ريبارتيسيون بريمير. اول ريبارتيسيون دارت لا ريبارتيسيون بريمير، لي شارج اللي هما اساسيين باينين. الوغ لا ريبارتيسيون بريمير قال لك اسيدي عندنا فيها ان مونطون ديال 10000 درهم. هذا 10000 درهم 20% مشات للادمينستراسيون، 10% مشات للونتروتيان، 20% مشات للابروفيزيونمون، 15% مشات للاتولي 1، 20% مشات لاتوليي 2، و15% مشات لا ديستريبيسيون. وهنا واضحين. ولا مشينا جمعنا هادوك 20 15 داك لي بورسونتاج غادي نلقاوهم كيساوي 100%. ضروري الا ما كانوش كيساوي 100% يعني كاين غلط في ليكزارسيس. دابا غنمشيو لا ريبارتيسيون سكوندير. الوغ في لا ريبارتيسيون سكوندير فعندنا فيها ادمينستراسيون وعندنا فيها انتروتيان. وحنا غادي نشوفوا علاش استعملنا هادشي. قال لك اسيدي في هاد لا ريبا في لادمينستراسيون، قال لك اسيدي لادمينستراسيون كيفاش كتقسم. قلنا قبيله الي انديريكت بالنسبه لهادوك لي شارج اوكسيليير. قال لك لادمينستراسيون كتعطينا 20% لونتروتيان، وكتعطيه 20% لابروفيزيونمون، وكتعطيه 10% لاتوليي 1، و15% لاتوليي 2، و35% للديستريبيسيون. وعندنا شارج، عندنا الريبارتيسيون سكوندير الثانيه فيها اونتروتيان. قال لك لونتروتيان ما كيعطيش لادمينستراسيون حتى شي حاجه، وهذيك الثانيه فيها انتروتيان اصلا ديالو. وقال لك كيعطي لابروفيزيونمون 30%، كيعطي لاتوليي 1 20%، كيعطي لاتوليي 2 30%، وكيعطي للديستريبيسيون 20%.
كيف ما قلت لكم داك لي بورسونتاج الا جمعناهم ديما غادي يعطيونا 100%. فهاد لو كا هاد ليكزارسيس ما غاديش يعني ماشي ما كاينش فيها سونتر اوكسيلاري كيعطي السونتر واحد اخر، حنا هذا غير باش نفهموا نمشيو ايطاب بار ايطاب، وعاد نخدموا من بعد دي زيكزارسيس صعاب شويه نديروا التقسيم. دابا غنبداو بلا ريبارتيسيون بريمير. عندنا ريبارتيسيون بريمير فيها 10000 درهم، وداك 10000 درهم كتعطيها سيدي 20% لادمينستراسيون. الا ضربنا 20% في 10000 درهم غادي تعطينا هي 2000 درهم لادمينستراسيون. الا ضربنا عاوتاني 10000 درهم في 10000 درهم في 10% غتعطينا هي 1000 درهم. الا ضربناها في 20% غتعطينا هي 2000 درهم. الا ضربناها في 15% غتعطينا هي 1500 درهم. الا ضربناها في 20% غتولي تعطينا هي 2000 درهم، وفي 15% كتعطينا هي 1500 درهم. حد هنا غنكونوا درنا لا بروميير ريبارتيسيون واللي هي لا ريبارتيسيون بريمير، يعني غادي نكونوا فريمون ناضيين. غادي ندوزو دابا لا ريبارتيسيون سكوندير. غنمشيو دابا لا ريبارتيسيون سكوندير. داكور، دابا كيف ما كتشوف لا ريبارتيسيون سكوندير عندنا ادمينستراسيون وعندنا اونتروتيان. هادوك لي دو تيرم لي دو سونتر كيوليو يتعاودوا. علاش كيتعاودوا؟ اسيادنا اصلا داك لي سونتر اوكسيليير في الاصل ما خصهمش يبقاو، كيخصهم يطيروا من تما، وداك لي شارج ديالهم كندوزوها لي سونتر برانسيبو. انا نجي نشرح لكم دابا داك لادمينستراسيون فاش قسمنا لا ريبارتيسيون بريمير لقينا فيها 2000 درهم. هانتوما تشوفوا عندنا ادمينستراسيون غادي نهزو داك 2000 درهم وغادي نمشيو نحطوها في المونطون ديال ريبارتيسيون سكوندير ادمينستراسيون. وهاد 2000 درهم حتى هي غتولي تقسم عاوتاني المره الثانيه، غتولي تقسم المره الثانيه بالنسبه للطوطال ديال السونتر اوكسيليير في لادمينستراسيون في لونتروتيان. فالطوطال ديما كيساوي زيرو، ضروري ما كيتساوي زيرو، لان اصلا كما قلنا هاد لي سونتر اوكسيليير كنفرغوهم من داك لي مونطون ديالهم وكنقسموهم على لي سونتر برينسيبو. وباش نزيد نتفهموا ديما فاش مثلا عندنا السونتر اوكسيليير في ادمينستراسيون وفي لا ريبارتيسيون سكوندير كاين عندنا ادمينستراسيون، فغنمشيو لداك الملاقيه نتاع ادمينستراسيون مع ادمينستراسيون وغادي نديرو ناقص 100%. ناقص 100% هي تعطينا ناقص 2000 درهم. سي بون، يعني هاد 2000 درهم اللي عندنا غادي تمشي ما غتبقاش. علاش؟ بحيث سيدي السونتر اوكسيليير اللي هو ادمينستراسيون داك لا شارج ديالو توتال اللي هي المونطون ديالها 2000 درهم غادي نقسموه على لا بروفيزيونمون وعلى لاتولي 1 و 2 وعلى لا ديستريبيوسيون. هذا علاش لادمينستراسيون غتولي كتساوي زيرو. غنشوفوا المونطون داك 2000 درهم اش غيوقع لها. الوغ 2000 درهم 20% منها غتمشي لونتروتيان. الا ضربنا 2000 درهم في 20% غتعطينا هي 400 درهم. الا ضربناها عاوتاني في لابروفيزيونمون 20% 400 درهم اخرى. في لاتولي 1 غتعطينا تما 200 درهم. في لاتولي 2 غادي تعطينا 300 درهم. وفي لاتولي ديال الديستريبيوسيون غادي تعطينا 700 درهم. فإلا جمعنا 400 من 400 200 300 700 غادي نلقاو التوتال هو داك 2000 درهم ديال لي شارج دادمينستراسيون اللي هما اوكسيليير فرقناهم على لي سونتر برينسيبو. الوغ دابا سيادنا غادي ندوزو لونتروتيان. دابا لونتروتيان حنا ديجا عارفين بان عنده ان مونطون تما ديال 1000 درهم. غتقولوا لي غنهزوا داك 1000 درهم عاوتاني ونحطوها في مونطون نبداو نقسموا كيف درنا قبيله. لا، هنا خصنا نردوا بالنا اونتروتيان ما فيهاش غير 1000 درهم، كانت فيها 1000 درهم ولكن لادمينستراسيون عطاتها 400 درهم. يعني خصنا نجمعوا كاع داك لي شارج ديال اللي خاصين بلونتروتيان. هكا غتولي عندنا لونتروتيان فيها 1000 درهم وفيها 400 درهم اللي جاتها من لادمينستراسيون، يعني التوتال ديالها هو 1400 درهم. من بعد فاش لقينا داك 1400 درهم غادي نمشيو نقسموها. سي بون، هي عندنا 1000 درهم زائد 1400 درهم غنقسموها على لابروفيزيونمون على لاتولي 1 و 2 وعلى ديستريبيوسيون. اول حاجه كنديرو كيف ما سبق لي قلت هي اننا كنطيروا 100% من اونتروتيان داك الملاقيه داك الطابلو غنديروا ناقص 100%، يعني ناقص 1400 درهم غتساوي لنا زيرو. هذا علاش داك الزيرو هو تما حطيناهم بار ديفو باش نبقاو ديما مفكرينهم. في الاول نجي تما لي سونتر توتال نحط زيرو باش نتفكر في التاريخ خصو يكون عندي زيرو، يعني هذه سي اون ميثود دو ترافاي. من بعد دابا داك 1400 درهم نقسمها، عندي 30% منها غتمشي لابروفيزيونمون، يعني اسيادنا غتعطينا هي 420 درهم. 20% غتمشي لي سونتر غتمشي لاتولي 1 هي 280 درهم.
30% غتمشي لاتولي 2 هي 420 درهم، و20% غتمشي للديستريبيوشن هي 280 درهم. هكا غادي نكونوا سالينا وفضينا مع هاد لا ريبارتيسيون بريمير ولا ريبارتيسيون سكوندير، وخرجنا لي طوطو. يعني عندنا الطوطال زيرو، يعني خوينا داك لي سونتر اوكسيليير ووزعناهم على لي سونتر برانسيبو، فغيبقاو لنا لي مونطون كاينين اصلا غير في لي سونتر برانسيبو. غنمشيو نجمعو الطوطال، غادي تعطينا تما 2000 زائد 400 زائد 420 هي 2820 درهم في لا بروفيزيون. يعني لا بروفيزيون في 2820. لاتولي 1 1500 زائد 200 زائد 280 غتعطينا هي 1980 درهم في لاتولي 1. في لاتولي 2 2000 درهم زائد 300 درهم زائد 420 درهم غتعطيني 2720 درهم. في الديستريبيسيون 1500 درهم زائد 700 درهم زائد 280 درهم غتعطيني 2480 درهم. هكا غيكون عندي التوتال. غيبقاو عندنا جوج الخانات لتحت، فيها وحده فيها اونيتي دوفر والنومبر دونيتي دوفر، وحده فيها لو كو دونيتي دوفر. وهاد الكماله ديال هادو لي دو غادي نشوفوهم في لا دوزيام بارتي في لا فيديو اللي غادي تجي من بعد. غنكملوا فيها طابلو دو ريبارتيسيون. هذه لا بارتي 1 وغادي نديرو اون بارتي 2 باش ما نطولش عليكم بزاف. نتمنى تكون هاد ليكسبليكاسيون سلسه وتعطيكم موتيفاسيون باش انكم دوزو لوتر بارتي في لا فيديو الاخرى. كنتمنى لكم التوفيق والنجاح، ونلقانا في فيديو اخرى ان شاء الله. ابيانتو.